السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الجزء الثامن من السيت دانونس بالاخر كوديغنايتر. في الجزء السابق كنا شفنا زدنا على الاخر زدنا هاد لي فورمولير. دابا غادي نزيدو ديال ديبوزي انونس اللي غادي تكون هي هادي. فغادي نجي لاخر الفيوز، فين عندي فيوز، وغادي نزيد واحد الدوسي غادي نسميه ادز، يعني لي زانونس ديالنا غادي يكونوا فيه لي زانونس. فغادي نخلي هاد انكلودز وغنجي لهنا نزيد ماشي في الانكلودز، في الفيوز. ففي الفيوز غادي نزيدو دوسي نسميوه ادز. وفي وسط هاد الادز هادي غادي نزيد واحد دوسي نسميه فيشي نسميه ad.php. فغادي يكون عندي حتى هو يعني تقريبا نفس الشي اللي كاين هنا، فقط غادي نحيد غادي نزيد غير لي شون، اللي هما يعني غير الاخر، غير لي شون اللي غادي نزيدو. فغادي نهزهم من هنايا يعني باش نربحو الوقت، باش بلا ما نضيعو الوقت يعني في الديزاين. فانا من العادة ديالي ما كنخدمش الديزاين، فانا فقط يعني باش تفهم يعني وتعرف فين ماشي. ما كنبغيش يعني ندير داكشي يعني ماشي ما يكون شي ديزاين اللي غير قاضي حاجة. فانا راه شفتهم يعني في دي سيت وفي دي يعني الناس كتخلص الفلوس وكيحطوا لهم يعني غير الديزاين غير عادي، كيقولوا بان الديزاين ماشي يعني هاد الكورة ولا هاد الكورس هذا ماشي ديال الديزاين. فكيهضر لك يعني غير كان غيهضر لك على كوديغنايتر، فكيهضر لك غير على كوديغنايتر. كان غيهضر لك على بوتستراب كيهضر لك على بوتستراب، يعني باش خصك ومن بعد كيقول لك راه عندي واحد الكور ديال يعني الا بغيتي تشريه ديال بوتستراب ولا فهمتي. باش كيخليك دائما انك يعني تاخد. فانا حاولت ما امكن انني، حيت انا طحت في هاد بحال هاد الحوايج هادو، فكنحاول انني نتجاوزهم في الدروس ديالي. كنحاول نزيد ديزاين ونزيد في المهم زدنا. فعندنا يعني اللي راه باينه السيليكس راه زدناها يعني شحال من مره فيها تقدر تكوبيها غير من الاندكس من داك الجامبوترون تهزها وتحطها هنايا ديال لي كاتيجوري، وديال الفيل تا هي تهزها وتحطها هنايا ديال لي فيل. شنو بقى التيتر تا هو input text، والديسكريبسيون هي text area، عطيها id ولا عطيها name body، وهنا name title، وهنا name city المدينة، وهنا name category. وهنايا عندك الفوتو input file اللي هي ليماج عادية، وهنايا البوطون نقدرو نديروه برايمري. فدابا باش كيما شفنا من قبل، فباش يعني ندخل لهاد نافيشي داك لاباج ديال اجوتي، يعني اجوتي يعني انونس. فغادي نزيدو واحد الكونترولر اخر كما درنا مع اليوزرز. غنجي لهنايا وغادي نزيد كونترولر اخر هنايا وغادي نسميه ads.php. فكما قلت لك ديما الكونترولر خص يكون الحرف الاول ماجيسكول باش ما يعطيكش ليرور، لا هو ولا الموديل. فحتى ملي نزيدو لي موديل ديالنا الموديلز فخص دائما الحرف الاول يكون ماجيسكول. فغادي نكوبي غير هادشي اللي عندي هنايا في اليوزر بوان بي اش بي، وغادي نزيدو هنا في الادز. هنايا غادي نجي خص تكون عندو نفس السمية ادز، وغادي نحيدو هادي حيت ما عنديش انا هنا، ما عندي لا هادي لا هاديك. فغنزيد واحد الفونكسيون سميوها اد، اللي هي اللي غادي ناجوتي فيها يعني ناجوتيو لي زانونس. فغادي تمشي لنا للدوسي ادز وتافيشي لنا الفيشي ad.php. فدابا الا جيت لهنايا ودرت ادز
جيت لهنا ودرت اد. فهو الاخر ديالي هي هادي. خصنا غير نبدل الاخر هادي من كونيكسيون. ندير دي بوزي انونس. صحيح ديبوزي انونس. فعندي لي كاتيجوري، عندي الفيل، نازل الفيل، وعندي التيتر، وعندي الديسكريبسيون، وعندي ليماج. غنزل ليماج ونزيدها، نزيد ليماج. فهادي هي الفورمولير ديالي. فبقات لي الفورمولير ديال الكونتاكت. فالفورمولير د كونتاكت فكنظن بانني حتى هنا نسيت انني مزدتهاش. ما عرف واش مزدتهاش ولا راني قلت في يعني، ولا راني خليتها يعني لوتيليزاتور انه يزيدها. فما عقلتش بالضبط. فغادي نجي نزيدو هاد يعني الفورمولير د كونتاكت. فغادي نجي لهنايا الفيوز هنايا، وغادي نزيد واحد الدوسي حتى هو فيه دوسي نسميه كونتاكت تيري ميساج، يعني لي ميساج اللي جاونا من لي كونتاكت اللي ديالنا. وهنايا غادي نديرو مثلا نسميوه مثلا اد ولا شي حاجة بحال هكدا، اد بوان بي اش بي. وغادي نجي للادز، غادي نهز الفورمولير حيت غادي تكون يعني نفس الفورمولير اللي كاينه فين عندي داك البيع وشريه. عندي في فيوز هنايا غادي نهز اد. حتى البيسي تقال. فغادي نهز هاد اد هادي وغادي نزيدها يعني في الكونتاكت ديالي، وغنزيد واحد بنفس الطريقة. غنزيدو واحد الكونترولر، نزيدو كونترول اللي هو كونتاكت. فهنايا ما غادي يكون عندي لا سيليكت الفيل ولا هم يحزنون. فغادي يكون عندي فغادي تكون عندي هنايا نو ولا نيم ديالنا النيم. وهنايا نو اند برينو. وهنايا غادي نخليوه نيم، وهنايا نزيدو هاد النو البرينو. بليس هولدر نو اند برينو. هنايا غادي نخليوها يعني ميساج. خليه بادي ماشي مشكل. بليس هولدر نديرولو ميساج. هنايا فوطو غادي نحيدوها، ما عندنا لا فوطو لا والو. وهنايا غادي نجي نزيد واحد النو البرينو. خصني نزيد حتى الايميل. فغنجي لهنايا غادي ندير ايميل. غنجي لهنا نعطيه التيب اللي هو ايميل. نجي نهز الايميل ونحطو في هنايا في النور. غادي نعطيوه ايميل ونحيدو هادي. فدابا كونتاكت فيشي هو موجود. بقينا نزيدو الكونترولر. فغنجي نزيد واحد الكونترولر اخر ونسميه كونتاكت بوان بي اش بي. فهاد كونتاكت غادي يكون يعني نفس هادشي اللي شفناه من قبل. غادي نهزوه، غادي نكوبي هادشي ونحطو هنايا. غادي نبدل هادي، ندير كونتاكت
اكستنس كدا كداشي. وهنايا مثلا نقدر نسميوها سند يعني انفويي. وهنايا غادي يافيشي لنا كونتاكت ميساج، ياك درناها بلوريال ميساج اد. غنحيدو هادي. ها حنا مزيانين فين جينا دابا درنا كونتاكت اد. فعندي 404 مكاينش ماشي اد سند ماشي اد. قالك انيبلتو كدا كداشي الريسورس فايل. فشنو سمينا هاديك كونتاكت ميساج كونتاكت كلشي بلوريال. نجي ندير اكتواليزي. حيد هاد ديبوزي انونس. عندي هنايا في اد حيدو هاد ديبوزي انونس هادي وغادي نديرو كونتاكت هنايا نجي ندير اكتواليزي. فكونتاكت عندي النو عندي الايميل وعندي الميساج وعندي فاليدي. فانا دابا مريقل قاع لي فيشي ديالي انا زدتهم. فنشوف فين وصلنا 11 دقيقة. فنتوقفو هنايا. في الجزء القادم غادي ندخلو يعني ندخلو في لاباز دو دوني. فغنزيدو اول موديل ديالنا اللي غادي يكون هو الخاص باليوزرز موديل، واللي غادي يمكننا من اننا يعني ناجوتيو يعني ناجوتيو واحد ليوتيليزاتور. فنشوفو في الجزء القادم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.